Oui, bon, salam. La sixième question. Hier, bien sûr. On a g de x Mhm. est égal à moins x carré plus 2 valeur Oui. absolue x. دابا Donc, اسمح لي نقول لك دابا هاد لا فونكسيون هادي ما عندها حتى شي سي با اون فونكسيون اوزيال يعني ما عندها حتى شي نون ولا ماشي بولينوميال فهمتي لان عندنا مشكل في لا فالور oui, ابسولو la داكور valeur absolue. دابا حنا كيفاش ممكن هنايا نستثمروا هاد ليتود اللي درنا ديال اف دونك هنا درنا ليتود ديال اف oui. pour pour étudier la fonction les G. Yalla, كملي, je te laisse la parole. Donc, le domaine de définition est R. Très bien. علاش؟ Euh, parce que maintenant, حتى شي حاجة Très bien. اللي غادي تمنع من Très, أننا ما نديروش R. très bien. Donc, هنا غنديرو 6A. Donc, غادي نقولو بأن alors بلاتي نحيد عفاكم دوك بلاتي نحيد permettre aux participants non de faire des annotations, afficher les noms. Ça fait باش يبان اللي تيكتب يبان. Alors, راه حيدتهم déjà. Déterminer le domaine. نقولو on a G ne contient aucune racine carrée, hein, virgule, aucun dénominateur, et aucune tangente. Au moins, les films machakil, aucune tangente. Donc, le domaine, c'est R. Donc, domaine D de G et R. Comme les mailles, 6B. Oui. Montrer que pour tout X Donc, appartient à R+. Ah, d'accord. Mhm. Donc, pour tout x appartient à R+, on a g de x égale à moins x carré plus 2 valeur absolue x. Très Et bien. puisque x appartient à R+, donc g de x égale à moins x carré plus 2x. Donc, g Très, de x égale à f de x. très bien. Bravo. Car si X est positif, il a qu'un R plus et positif. Alors la valeur absolue de X ou lui-même. Oui. Donc le terme X. On peut se débarrasser de la valeur absolue. وشنو هي Ouais. l'expression f de x اذا شنو كنستنتج ان غادي يكون عندهم le même tableau de variation. ماشي هي لو ميم تابلو غيكونوا لو غراف لي غراف ديالهم في ار بلس بيكونوا منطبقين Oui. بيكونوا منطبقين وكي قلتي عندك الصح بيكون عندهم لي ميم تابلو دو فارياسيون اكزاكتومون يلا نستنتجوا دابا لو تابلو دو جي يلا Donc, on a x, g de x, اييه euh, moins l'infini 1 plus l'infini. تري بيان لا ماشي مو لانفيني 1 شنو غادي نديرو دونك حنا قلنا دابا في ار بلس بيكونوا بحال بحال دونك شنو غادي يكون Ah, هنا غادي يكون من دونك غادي نهضروا على ار زيرو بلس دونك ما مازال غاديش تكون مولا فين دونك لا بلاتي ف جي est défini sur R وي ولكن حنايا هاد جي دو اكس عندنا كنعرفوا حنايا لي فارياسيون ديالها في 0 بلس لانفيني وي دونك في 0 بلس لانفيني غتكون عندنا لي ميم فارياسيون كو اف نرجع وي كي لقينا اف قبيله بلاتي غنرجع لو لقينا طابلو اها عندي موان لانفيني 1 بلس لانفيني اييه كرواسونت من بعد لقينا هذيك كرواسونت لقينا كرواسونت تاع 1 و ديكرواسونت وديك كرواسونت Ah, وليماجيا d'accord, d'accord. إذا دابا شنو غنديرو لهاد اف؟ اون فا بروندر كيل بارتي من هاد لو طابلو هذا من هاد لا لين هادي؟ دونك غادي ناخدو غير من 1 حتى بلس لانفيني ولا من 0 حتى بلس لانفيني من زيرو لحقاش كان من من 0 زيرو حتى بلس إذا غناخدو من زيرو وي داكوغ يلا إذا حنا غناخدو هاد لا بارتي هادي هي اللي غادي اون فا فيغ كوبيي كولي هنايا وي حيت اتفقنا
Les fonctions بجوجهم بحال في R+. Sur R+, Ouais. راه G de X هي F de X. يلا نديرو هنايا 0 1. إذا شنو غادي نديرو هنا لي فلاش، شنو غيكونوا لي فلاش؟ كي دايره تكون لا فونكسيون؟ croissant حسن جدا، بتكون كرواسونت croissante من بعد تكون décroissante. décroissante. حسن. وهنا ليماج سي 1 1. لا ميم ايماج، وهنا ليماج دو 0 هي 0 بتكون غالبا، حتى هنا الى عوضنا اكس كاري ولا فالور ابسولو بزيرو بتعطينا 0. Oui. دابا لو تابلو واش بقى لينا اوتيل دابا ولا صافي سالينا منه الخدمه؟ داكشي اللي بغينا منه صافي كملناه. Le tableau دو f de اف، x دو اف وي، دو اف دو اكس سي. صافي ما بقيناش محتاجينها يمكن حسن. لحقاش خدينا داك اللي بغينا. خدينا داكشي اللي بغينا، خدينا ديك لي فارياسيون اللي بغينا حنا من 0 بلس لانفيني. ايوا نرجعوا Oui. دابا للجي. on doit compléter le tableau de G. شنو هي لا بروبريتي اللي غنستعمل دابا بور كومبليتي؟ دونك هاد الجي نشوفو قلنا انها ني بير ني امبير. لا هذاك اف، ولكن جي لاحظي معايا فيها اكس كاري فيها لا فالور ابسولو. اذا دونك غادي تكون بير. لا بير. حسن بير، بير. لان الا درنا دونك ليماج دو موان اكس هنايا هذاك لو موان غيمشي مع الكاري، وهذاك وغادي الموان الثاني غيمشي مع لا فالور ابسولو. اذا بتبقى لنا تمشي جي مع دو. الفالور ابسولو. on peut montrer بان جي دو موان اكس هي جي دو اكس. وبيان سور راه وي. الدومين هو ار، الدومين راه دي دو جي هو ار et j de x, donc g est pair. يلا utilise هاد وي. لا باريتي ديال g باش نكملوا هاد لو طابلو. يلا شنو غادي نديرو هنايا دونك؟ يعني ما غاديش يتبدل، غادي تكون من 0 حتى ل 1 لا بحال من 0 حتى ل لا لا باريتي كتبدل، بالعكس ان بير اللي ما عفوا. كتبدلش. آه. شوف من موان أي. 1 حتى ل 0 تري غادي بيان. تكون العكس ديال دونك غادي تكون العكس ديكرواسونت من موان 1 حتى ل 0. ديكروسونت. حسن تري بيان. ومن ايوا موان انفيني حتى لموان 1 تكون كرواسونت. كرواسونت. حسن تري بيان. يلا اعطيني ليماج دو موان زان بلا ما تسبيها. قلنا جي دو موان اكس هي جي دو اكس. 1 1. هي 1 جي دو موان 1 هي جي دو 1 بحال 1 وي. 1 1. دونك لا فونكسيون هنايا هذا هو لي فارياسيون ديالها شتيها بطلع حتى ل وي. 1 بتعاود تهبط لزيرو بتعاود تطلع حتى ل 1 بتعاود تهبط. دابا بغيت نسولك اشنو هما لي وي. فالور لي زيكستريموم ديال هاد لا فونكسيون؟ عطيني لي زيكستريموم. موان انفيني بلس لانفيني. لا ليكستريموم تيكون ان نومبر بحال قلتي شنو هما لي بلو غروند ايماج ولا لي بلو بيتيت ايماج 1 اللي 1 1. وي 1. 1. Donc 1 c'est وي. une valeur maximale. ماكسيمال. D'accord. Elle est atteinte فين؟ فوقاش كنوصلها ملي كيكون x égale à combien؟ Elle est atteinte deux fois. كنوصل لهاد لا فالور. موان 1 موان اها 1 اولا 1 اولا فهمتيها؟ 1. بحال شي كور وي. ديال مثلا الاجتماعيات تيقول لك مثلا الاقتصاد ملي كيوصل الاواج ديالو في هذه السنه وفي هذه السنه كذلك، تنقولوا بان وي. هذيك لا كور هذيك القيمه اكبر قيمه، ولكن كيوصلها بزاف د المرات، يقدر يوصلها بزاف د المرات. دابا السؤال اللي بغينا نسولك هاد زيرو، واش نقدر نقول هاد زيرو est une valeur minimale absolue؟ نو. نو. علاش؟ لان لا فونكسيون لاحظي معايا هنا في موال انفيني بلس لانفيني ما كاين والو. وي. راه هنا غالبا غادي يكون هنا دي فالور، يقدروا يكونوا دي فالور هنا اخرين. اذا لكن ما تعرفناش. ما يمكنش نحكم على هاد الزيرو هادي صافي. دابا وي. بغيتك تبقى معايا باش تفيريفي لي عفاك، غادي ندير جوجيبرا باش نتاكد من هاد لا ريبونس. تيبان لك دابا جوجيبرا؟ داكور. وي. تيبان. اذا موان اكس شابو او كاري بلس لا فالور ابسولو هي ابس اب بي اس اب بي اس ديال اكس جو بونس لا 2 بلس 2. et باش نشوفو نتاكدوا. فوالا بلس وي. تيبان مزيان. وي. ها انت لاحظي معايا شتي لا فونكسيون بتكون غاديه لتحت هابطه الموال انفيني، هابطه الموال انفيني. اذا وي. كتبان لك بان سيميتريك بارابور على لاكس دي زوردوني. وي ماتر. دونك دونك راه سي بير باردون باردون. الوغ بتكون لا فونكسيون من الموال انفيني حتى الموان زان، اذا بتبقى طالعه كرواسونت حتى الموان زان
وبتهبط Oui. وبتهبط عاوتاني لزيرو، بتعاود تطلع وبتعاود تهبط. ولا بلو كروند فالور ها هي 1. 1. بلاتي ها هي تبان لكم دابا مزيان. سي بون. مزيانه بنتي؟ Oui, maître. مزيان. سي بون تري بيان. يلا غادي نرجع ميرسي، شكرا هبه، الله يرضي عليك بنتي. جو روتورن. واللي عنده شي كيستيون quelqu'un peut donc peut poser la question. ايمان عندك شي كيستيون؟ ايمان منير. Alors, je connais de ces questions, il peut lever la main. D'accord? Sinon, on continue. Et alors, on continue avec donc la leçon ديالتنا. غادي نزيدو واحد شويه باش ما نكثروش بزاف عاوتاني. D'accord? Alors, d'abord, c'est votre tour maintenant. لاحظوا معايا. Donc, عندنا هنايا soit f une fonction numérique, f de x égale à x plus 4 sur x, calculer f de 2, f de moins 2, montrer que 4 est le minimum, pardon, de f sur l'intervalle. Donc, في هذه الحالة هذه on va calculer f de x moins 4 ونستخرجوها. Alors, je vais activer باش نشوف فين نتأكد واش الصوت كيبان بلاتي. activer le muet. كيتسمع لكم الصوت؟ كيبان لكم لو كور؟ كيبان؟ Oui. صافي. يلا نخلي لكم واحد 2 minutes s'il vous plaît. خدموا هذا l'exercice هذا. de l'exercice. Ou après, je vais céder la parole chez واحد. Alors, d'abord, la fonction a dit il y a x plus 4 sur x. x plus 4 sur x. بغينا نبينوا بأن يعني sans tracer le graphe بغينا نبينوا بأن la fonction أكبر قيمة ممكن توصل لها la valeur l'image هي 4 ou la plus petite valeur هي moins 4. D'accord? ولكن bien sûr راه عطاونا des intervalles. يعني chaque valeur راه عطاك des intervalles sur lequel on travaille. يلا يلا يرضي عليكم vite باش ندوزو donc l'interprétation graphique ou la résolution graphique ديال les équations et inéquations. Allez-y. يلا شكون متطوع؟ ايوب الحسينات. بين نسمعوا الصوت ديال ايوب الحسينات. اكتيفي الميكرو. او ايوب لاباس؟ لاباس كي داير ايوب؟ لا بس بخير. بخير. كيبان لك مزيان، واش كتسمع مزيان. بغينا نسمعوا صوتك وبغيناك تشارك معنا. صافي. يا سلام. قلتي لا فونكسيون. La fonction هي f de x est égale à x plus 4 sur x. يلا بينا نبينوا السؤال هو بين بأن montrer que 4 est une valeur maximale, est un max, est un maximum sur l'intervalle 0 plus l'infini. يلا comment on va répondre là de la question? شنو غادي نقولوا؟ خصنا نبينوا بان اف دو اكس صغر من 4 حسن. 4. اذا خصنا غادي نديروا لا ديفيرونس بعدا هي الاولى ونشوفوا واش بتعطينا. يلا يلا نحسبوها. هي اكس بلس 4 سور اكس موان 4. غادي نوحدوا المقامات. حسن جدا. هي اكس او كاري بلس 4 موان 4 اكس. تري بيان. واش ما كتلاحظ شي حاجه على هذا الفوق هذا؟ ما كيفكرك بوالو؟ تري بيان. ايدونتيتي روماركابل اللي هي هي اكس بلس 2.
la Le tout au carré. moins. Ah, x moins 2, le tout au carré. حتى هذا هو لو دوزيام تيرم مقلوبين هنايا انا رتبتهم مزيان x Oui, moins 2 le tout au carré sur x sur x. علاش هما عطاوني لي زانترفال دونك حنا الا بغينا لو سين دابا ديال هذا لو سين ديال Il هذا est نعم positif. لان هذا او كاري بوزيتيف و اكس راه كاين في 0 بلس لانفيني بوزيتيف اذا Oui, البوزيتيف على البوزيتيف بيعطينا بوزيتيف positif. اذا سوبيريور او ايكال ا 0 صافي مزيان Oui. بلاتي دونك اف دو اكس سوبيريور ا 4 ولكن مازال خصنا نبينوا بان 4 هي ليماج ديال شي حاجه Euh, ها انت شوف ها انت باش يكون 4 باش يكون اف دو اكس ايكال 4 il suffit باش نحلوه عوض ما نقولوا سوبيريور هاد سوبيريور نقولوا ايكال اذا فوقاش غتكون هذه ايكال 0 في نظرك الا كان اكس كيساوي شحال فوقاش هاد التعبير هذا غيساوي لنا 0 euh, il a الكسر qu'un x qui, il a qu'un كيساوي x qui est 2 حسن جدا برافو لان الكسر كيساوي صفر يعني ان البسط كيساوي صفر يعني اكس خصها تساوي 2 اذا كنستنتجوا بان 4 راه هي ليماج دو 2 سي اون ايماج براسها راه سي اون ايماج il fait partie des images ديال لا فونكسيون Oui, اذا غنقولوا a f de 2 et 4 هي f de 2 donc maintenant on peut affirmer que 4 donc 4 une c'est valeur. est une valeur maximale, est un maximum ou là, une valeur maximale de f sur l'intervalle 0 plus l'infini. Et voilà. D'accord. Là, tu Oui, prends ma حسينات بقى ما يلا يرضي عليك أنا معكس. واخا دونك غادي هذا juste pour la vérification نديرو جوجيبرا نمشي دونك غادي نبدل لا فونكسيون غادي نحيد هذه وغندير x plus 4 sur x plus 4 sur x فوالا نصغر شويه وغادي ندير لا فالور اللي قلنا هي 4 دونك غندير y ايكال 4 داكور فوالا اذا بلاتي اتونسيون انا قبيله قلنا ماكسيموم ماشي ماكسيموم في 0 بلس لانفيني بتكون مينيموم لان لا فونكسيون في هاد حنا خدامين في 0 بلس لانفيني حنا خدامين في هاد دونك بتكون فالور مينيمال ماشي ماكسيمال باردون اذا 4 هي 4 و اتانت فين في اكس ايكال 2 كنوصلوا ليها هاد لا فالور مينيمال كنوصلوا ليها ملي كيكون اكس ايكال 2 و لوتر هنا في l'intervalle négatif donc je vais changer Moins 4. l'intervalle négatif moins 4 بتكون في هذا l'intervalle négatif بتكون هي لا فالور الكبيره دونك Oui, بتكون اتانت في moins 2 ولكن هذا الشيء انا هي تنتاكد به انا مازال ما رسمتش لا كوب دونك انا كنخدم مازال خدام بالاكسبرسيون ياك فهمتوا البرانسيب دابا ديال العمل دونك oui, سمحوا باردون سمحوا لي هنا راه سي ان مينيموم تامين والثانيه اي مينيموم واصلا باينه هي 4 هي صغر من لي زيماج دونك 4 هي الصغيره دونك سي ان مينيموم شكرا حسينات شكرا ولدي ميرسي ميرسي اذا on va retourner à la leçon retourner à la leçon on va passer هاد la partie هادي ندوزو لا بارتي اخرى اللي مهمه اللي هي لا dernière partie في هاد الجزء الاول ديال لي فونكسيون la résolution graphique des équations et des inéquations داكوغ كيفاش ممكن من التمثيل الميبياني نحل المتراجحات والمعادلات الوغ باختصار اتونسيون باردون باختصار باش لان لو كور الى ما غاديش تفهموه مزيان دونك باختصار تبع معايا مثلا الى قال لك الى عندنا واحد لا فونكسيون مثلا بحال هكا x carré plus 2x plus 1 مثلا plus 3 عندنا لا فونكسيون g de x égale 1 sur x دابا دي فوا تيكون صعيب انك تحل هاد المتراجحات مثلا هنا مثلا افترضوا غاسين ديال هذا كامل مثلا بغيتي تحلها بيديك الجبريكمون تجي شويه صعيبه انك دير لا ريزوليسيون دونك حنا كندوزو ليتود لا ريزوليسيون غرافيك لا ريزوليسيون غرافيك تعتمد على ما يسمى بلا بوزيسيون دي دو كورب تسمى لا بوزيسيون ريلاتيف
des deux courbes, ou bien de deux courbes. ما معنى la position relative؟ يعني ملي كنهضروا على la position relative فيها ثلاثة الحالات. D'accord? Soit كنقولوا بأن la courbe CF تنقولوا est au-dessous ديال la courbe de CSG, soit كنقولوا بأن CF au-dessus donc راه باينه au-dessus جايه من sur ou au-dessous راه جايه من dessous. Ou bien donc هنايا un point d'intersection, donc يعني اما يكون واحد فوق الاخر اما يكونوا تقاطع يكونوا متقاطعين. داكوغ سي اف سي جي سي اف اي سي جي دونك هبه المتمسك هيدي عفاك بنتي الكاميرا s'il te plaît. سي بون. نقدروا نقولوا مثلا un point d'intersection هاد لي دو كورب. دونك غادي نشوفوا التاثير ديال هاد لي بوزيسيون هادو ما معنى التاثير ديالهم ولا لانتربريتاسيون ديالهم اللي هي الجبريك. داكوغ. الوغ مثلا الى عندنا لا فونكسيون سويفونت لاحظوا معايا مثلا لا فونكسيون ها هي لا فونكسيون التي باردون حلقه سور ان انترفال اللي هو الانترفال اي. وانتبهوا معايا بيان سور هنا نفترضوا ان هاد لا كورب هادي دونك غادي نعاود نديرها بلون مغاير باش نفرقها على لا كورب الاخرى. داكوغ صافي هبه ميرسي ما درتيش كاميرا سي بون ماشي مشكل. الوغ لاحظوا معايا في هاد لابارتي هادي دونك انا غادي نسمي هذا دونك غنسميه هنا ا نسمي هذا بي لي زيكستريميتي وغادي نسمي هاد لو بوين سي. الوغ لاحظوا معايا سور لانترفال ا سي كيس كي سباس. الوصف غادي نوصف اولا غرافيكمون كيس كي سباس. دونك هذه لا فونكسيون غنسميها سي اف وهاد لا فونكسيون هذه غادي نسميها سي جي. الوغ لاحظوا معايا الا خدينا ليماج شي ايماج ديال اكس شكون اللي كتسبق الاولى في ليماج؟ لا تسبق الاولى هي اف دو اكس هي اللي كتسبق. عاد الا درنا لانترسيكسيون هنا الا وصلنا كنلقاو جي دو اكس. دونك لاحظوا معايا الا خدينا شي اكس هنايا ليماج ديال بالجي اي سوبيريور كبر من ليماج ديال اف. داكوغ. في هذه الحاله هذه كنقولوا بان سي جي اي au-dessus de CF يعني فوق CF. ولا on peut dire aussi بأن CF في هذه الحالة c'est équivalent à dire بأن CF هو اللي au-dessous de CG. D'accord. إذا هذا الشيء ما معناه algébriquement ceci équivalent à dire que pour tout x في l'intervalle AC donc l'image par F اللي هي لتحت غتكون inférieure l'image G. Donc, il a la courbe, tu peux résoudre une équation. D'accord. Deux autres. Alors, faites le point C. Faites le point C, qui est l'intersection. Alors, même à l'intersection, ça veut dire que fait le deuxième cas, l'image par C, il y a la même image par G. D'accord. Il a dit que graphiquement résoudre l'équation maintenant g de x égale à f de x. Alors on cherche quoi? On cherche quoi dans le graphe? On cherche les points d'intersection. Les points d'intersection. نقاط التقاطع ديال les courbes كيعطيوك هاد donc d'intersection كيعطيوك هاد الحلول. دونك مثلا لاحظوا معايا هاد لا فونكسيون هادي ناخذ اون فونكسيون اخرى مثلا. الوغ دابا السؤال شحال من هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايكال جي دو اكس في هاد المثال شحال من سوليوشن عندها؟ كاين هنا البروميير انترسيكسيون كاين الدوزيام انترسيكسيون كاين التروازيام. دونك هادي لا ادمي 3 سوليوشن. داكوغ. وشكون هما لي سوليوشن؟ حنا كنقلبوا على لي زيكس. دونك باش تلقى لي سوليوشن خصك تبروجيتي على لاكس دي زابسيس. داكوغ. دابا هنا السوليوشن ديال اف دو اكس ايكال جي دو اكس هي شكون؟ هي سي. فوالا. Et finalement, sur l'intervalle CB, je غيكون عندنا العكس. لاحظوا معايا كيبان لنا بان السي اف هو اللي فوق من سي جي.
CG ou les bleus noirs. Donc, dans ce cas, on dit que CF est au-dessus de CG. Donc, on peut dire بأن في هذا l'intervalle هذا بأن quel que soit x في هذا l'intervalle CB f de x هي اللي supérieure ou égale من g de x. D'accord? وهذا الشيء اللي غادي نرجع باش نشوفوا معنا la leçon. Alors, soit f et g, deux fonctions numériques, cf et cg, de ces courbes respectives, à la tawali, dans un repère et à un réel. Les solutions de l'équation f de x égale à a, les solutions, يعني الحلول ديال المعادلة f de x égale à a, voilà, f de x égale à a, le cas je ne l'ai pas traité, لأنه c'est un cas particulier. مثلا عندك واحد لا كورب بينا نحلو حنا دابا graphiquement f de x égale à 2. دابا عندك هاد لا كورب هادي مثلا. Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas tout simplement f de x égale à 2, tu vas marquer le 2 l'axe des ordonnées, et tu vas tracer la droite horizontale qui passe par 2. D'accord? Qu'est-ce que ça veut dire résoudre? بحال بغيتي تقلب على les antécédents ديال 2. Donc بحال كنديروا الاسقاط باش نرجعوا. Donc شنو هما les antécédents ديال 2؟ كاين هاد l'antécédent الاول. Donc غنسميه x1. وكاين هاد l'antécédent هذا غنسميه x2 وكاين هاد l'antécédent هذا x3. إذا في هاد الحالة هادي هاد l'équation هادي admet 3 solutions. السوليسيون الأولى السوليسيون الثانية. دونك مثلا عندنا هاد l'équation هادي. داكوغ. مثلا بغيت résoudre مثلا هاد l'équation f de x égale à 5. لاحظوا معايا بأن إلا درنا المستقيم أفقي ما كيتقاطعش. Donc, elle dit l'ensemble vide. Elle a ta solution. 5, elle a des antécédents. بحال 2 عندها antécédents. هذا هو اللي كيقصدو دابا في هاد لو كور. ها هي. قال لك sont les abscisses des points d'intersection de CF avec la droite horizontale y égale à A. Les solutions de l'inéquation دابا إلا بغينا حنا f de x كبر. إذا c'est très simple. دابا قلت لك f de x est supérieur مثلا من 2. Comment on va faire? Maintenant, f de x est supérieur à 2. بحال f de x supérieur à g de x. Et avec g de x, il y a 2. On dit fonction constante. La fonction constante, تمثيل مبياني ديالها كيكون مستقيم أفقي هكا داير. دابا هادي g de x égale à 2 هي هادي دايزة من 2. هادي هي سي جي. علاش؟ لأن كاع لي زيكس عندهم لا ميم ايماج اللي هي 2. D'accord? Donc هنا بحال كنكومباري ملي كنكومباري une fonction مع un nombre بحال كنكومباريها مع هاد لا droite horizontale. D'accord? Donc f de x كبر من 2. f de x كبر من 2 يعني غادي نشوفوا بلاتي باردون غادي دونك هنا فوالا مثلا اذا غنشوفوا sur هاد l'axe des abscisses فين هما لي زانترفال اللي كيكون عندنا سي اف au-dessus de هاد لا droite. دونك غادي تكون من هنا من هاد لو بوين حتى لهنايا لان au-delà de ce point غادي تهبط يعني من A حتى ل B مثلا. وانت غادي تعاود تطلع عاوتاني فوق لا دغوات من هاد لو بوين اللي غنسميه سي حتى ل دي. اذا لي سوليسيون غرافيكمون هما الانترفال ا بي union l'intervalle CD. صافي. دابا الا بغينا f de x inférieur ou égal à 2 صغار يعني غنشوفوا شنو هو لي زانترفال اللي كيكون فيهم سي اف تحت من هاد لا دغوات. غتكون دونك بيان سور بين B وبين C. Donc S c'est égal B et C. Attention, il a un strict, bien sûr, il a un strict. Donc غادي نديرو لي هنا غادي فهاد B غادي تحل لي زانترفال في هاد البلاصه اللي غادي تقاس مع لا دغوات. داكوغ. فوالا. هذا هو دونك لا ريزوليسيون غرافيك ديال les équations et les inéquations. Alors on continue. Voilà, هادشي كامل اللي شرحت قبيله راه هو اللي كاين هنايا. Les solutions de l'équation f de x égale à g de x sont les abscisses des points d'intersection des deux courbes.
داكور. دابا عندي واحد لابليكاسيون بغيتكم الله يرضي عليكم، ها هي لابليكاسيون عندكم داكور. بغيتكم تاخذوا لو مومون ديالكم وت... وتخدموها مزيان الله يرضي عليكم. يلا صافي. الا كنتو كتسمعوني مزيان طابيو 555 دابا الله يرضي عليكم، لان باش نتاكد لا ماشي كنكون كنهضر بوحدي بحال شي حمق. هاجر ولا باس، ملي بعدا او موان هاجر كتسمعني راه لاباس، بعدا راه متبع معايا تري بيان. دابا راه التيوريك يقدر يكون شويه صعيب بعض المرات، ولكن مع البراتيك ميرسي صافي شكرا ميرسي كاملين راه باين داكور. دونك عندنا 9 مينوت على ما يسالي هذا اللايف هذا. هاد 9 مينوت هادي غادي نخلي لكم الفرصه 2 مينوت. ها انتم لاحظوا فونكسيون سي اف اللي هي بلو روج و سي جي bleu vert. D'accord. يلا résoudre graphiquement ce qui suit. يعني نتوما graphiquement الحل دابا لاحظوا معايا ما عطاوني لا اف دو اكس لا جي دو اكس، بغينا حنا جي دو اكس سوبيريور ا 2 فوقاش كتكون. يعني غادي نشوفوا مثلا انا je vais vous donner un exemple. مثلا جي دو اكس est égal à 2. Donc لاحظوا معايا déjà ils ont tracé à la droite اللي دايزه من 2. Donc il suffit de voir la position de G par rapport à de la droite هادي. Donc حنا بغينا G كتساوي 2. تتساوي اذا غنشوفوا لي بوين d'intersection. Donc لاحظوا معايا le G c'est le vert. Donc غادي تقاطع معها في A وغتقاطع معها باردون في B. سي بون. سي دو جي غتقاطع مع هاد لا دغوات هادي هي بوينتي هنايا اللي دايزه من 2 غتقاطع معها في A وفي B فقط. اذا جي دو اكس ايكال 2 ادمي دو سوليسيون اللي هما شكون موان 5 و 1. الا درتي ليماج دو موان 5 وليماج دو 1 بهاد لو فيغ، الا درتي الاسقاط غادي طيح في 2. داكوغ. نعطيكم اكزومبل اخر ديال هادي ديال اف دو اكس كبر من 2. الوغ اف دو اكس هي اللي بلو روج كبر من 2. بغينا كبر من 2 يعني غادي نشوفوها فوقاش كتكون فوق من هاد لا دغوات اللي دايزه من 2 اوريزونتال. اذا كتكون بعدا اذا قال لك سون ديفيني كتكون كبر ديجا يعني من موان لانفيني حتى لموان 5 على الانترفال الاول. هاد الانترفال من موان لانفيني حتى لموان 5 لا كورب هي بالاحمر كتكون فوق من لا دغوات، ابتداء من موان 5 كتهبط. دونك عقلوا موان لانفيني موان 5 سي فوقاش عاوتاني تولي الفوق ابتداء من 1. ها هو اونيون 1 سي باقي فوق فوقاش كتهبط حتى لهنا. اذا 1 2 3 4 5 6 7. اذا من 1 حتى ل 7 ها هي بتكون فوق من لا دغوات و دو لا دو 7 بتهبط. اذا لي سوليسيون هما لي زانترفال ديال هادي هما لي زانترفال موان لانفيني موان 5 اونيون 1 7 صافي. هادشي اللي كاين. ملي كيكون عندنا فونكسيون كنقارنوها مع اون فالور يعني كنقارنوا ديك لا فونكسيون مع لا دغوات اللي دايزه من ديك لا فالور. ملي كيكون عندنا دو فونكسيون اش كنديرو كنقارنوا لي بوزيسيون ديالهم شكون فوق الاخرى. داكوغ. يلا اللي كان مستعد وبغي يعطينا لي ريبونس يقدر يرفع صبعو. هبه اي تهيات واخا بنتي انا جايك بلاتي نكوبي هذا بلاتي غادي نديرو في هنايا ها هو غيبان لكم. ها هو شتي بلاتي. وي هبه كنسمعك بنتي. كيبان لك جوجي كيبان لك كلاس هذاك لابليكاسيون كنكتب فيها كتبان لك مزيان Oui, اكس maître. جورنال. يلا دونك Donc, tu peux tu as compris هادشي اللي قلت دابا. vous avez compris شويه oui, مزيان. يلا quand tu g de x égale à 2 فهمتوها كي درت ليها. on compare donc la position de g par rapport à de la droite horizontale. oui. يلا Il y a moins 5 très et bien 1. كاين جوج لي نومبر كاين موان 1 كاين موان 5 وكاين 1. Et 1. 1 Donc, g de x égale à f de x. اها غادي تكون donc A, B et C. يعني le point d'intersection très bien de ces deux courbes.
إذا احنا في la réponse, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire, alors les solutions en gros sont les abscisses, donc les solutions. غادي نكتبها une fois pour toutes, ما غاديش نعاود نكتبها بزاف. Les solutions de g de x égale à f de x sont علاش les abscisses؟ لأن كنقلب وحدها على اش؟ على x، و x كيمثل لنا abscisse، اتفقنا؟ sont les abscisses Oui. des points d'intersection de CF et de CG. De CF et CG. وهذه قلت لكم غنكتبها مره واحده باش نبين لكم لا ريداكسيون. دونك شكون هما؟ بيكون لي بوين دانترسيكسيون كاين A وكاين B وكاين C، كاين ثلاثه. دونك شكون هما لي سوليسيون؟ دونك S est égal Donc, moins 5, 1 et 9. et 9. حسن جدا. دونك هنا وهنا وهنا. علاش؟ لان حتى السي راه حتى هو راه بوين دانترسيكسيون ديالهم. صافي؟ Oui. ندوزو كملي يلا. Donc, بالنسبه f de x بلاتي اسمحي à لي 2. ندور على هذوك اللي درناهم. دونك درنا هذه اف دي اكس ايكال 2. F de x égale à 2. Donc, عندنا moins 5, 1 et 8. اي ويت حسن جدا. هما دابا بحال هذه بحال هذه، راه بحال Oui. بحال. هي بلاصه دابا شنو هي جي دو اكس؟ عندنا حنا هي 2. بلاصه ما نخدموا دو كور تنخدم سي اف مع لا دغوات. اذا Oui. كتكون ا و بي وهذا لو بوين هذا اللي ما ذكروا ليناش لو نون ديالو كيكون ماشي 8 7 هنا حتى هي 8. دونك تري بيان. دونك هنا لي سوليسيون ديال هذه هما كاين موان 5 1 et 7. Et 8. 7 7 لان 8 ها هي 8. Ah, هذه 7 oui. ها 8 ها 9. تري بيان. دونك جي دو اكس اكبر من صفر. تكون من l'intervalle من moins 6. اشرحي لي ما معنى جي دو اكس اكبر من صفر هي جرافيكمون كيفاش لقيتي هذا الشيء؟ يعني في إمتى كتكون لا كورب كتساوي يعني فوق صفر ولا فوق منه. حسن اللي هي يعني فوق من لاكس ديزابسيس هذه المره. هاد لا دغوات هذه Oui. اللي كانت دايزه من 2 بتولي دايزه من صفر، يعني بتولي هي لاكس ديزابسيس. Donc, اذا اسمحي donc لي اسمحي لي هبه، اذا عقلوا اذا جرافيكمون بينا نشوفوا لا فونكسيون بوزيتيف ولا نيجاتيف كنقارنوا لا بوزيسيون ديالها مع من؟ مع لاكس ديزابسيس. على دابا هنايا فوق لاكس ديزابسيس هنا لي زيماج بيكونوا بوزيتيف، وهنايا Oui. تحت من لاكس ديزابسيس لي زيماج بيكونوا نيجاتيف. ها هما باينين، وهنا بيكونوا بوزيتيف عاوتاني. كمل يلا. Donc, عندنا l'intervalle من moins 6 حتى 3. بلاتي جي دو اكس هي اللي بلو فيغ. اذا Oui. ماشي موان 6 راه دابا بلاتي راه بوزيتيف. اذا من موان 6 حسن جدا. اذا هنا حتى 3. تل Ouais. تل هنا لان اون فوا هنا يعاود يهبط. دونك Ouais. تل بلاتي 1 2 3 4 4 1 2 3 و 4. غير ما تيبانش مزيان. وي حتى انا راه Ok. في الاول ما كانش كيبان لي مزيان. اذا هذه بتكون لا سوليسيون ديالها هي من موان 6 حتى 4. ولكن كون كان لي سوبيريور ستريكت هاد موان 6 و 4 ما ندخلهمش Oui. ياك. فوالا Ah. تري بيان. يلا ميرسي. Donc, نخليو de x. الفرصه لشي واحد اخر. D'accord. ميرسي شكرا هبه. ميرسي بوكو. Ah. يلا شي واحد شكون اللي عنده لا بارول؟ شكون اللي باردون شكون اللي باغي يشارك معنا؟ هادو اللي بقاو يلا. هادي راه ديجا هادي اف دو اكس سوبيريور ا 2 راه ديجا. يلا يلا انس شي محاوله لي زوتر. بدر هاجر ديدوش انس. وي انس وي يلا عطينا لا سوليسيون ديال بلاتي ديال جي دو اكس انفيريور ستريكت ا 2. جي دو اكس انفيريور ستريكت ا 2. بلاتي اسمح لي غادي نوقفك لان غادي تسالي هذيك 40 مينوت. دابا غنعاودو ندخلو اونسويت. صافي راه سي لو ميم كود جو بونس. راه سي لو ميم كود. يلا دابا اون سو فيرا.